هاي هاي على السي انور. شوف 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 شوف, شوف. السلام عليكم، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ دابا انت كيفاش من الصباح وقرنص عليا تنزلت انا ناكل. ونصح لنا نتابعك اصاحبي، كنقول في دخلت انور، جينا صدفة الاخوان جبرنا كيك تبارك الله، الخيرات كامل تاكلوا بوحدك السي انور تبارك الله. انا كناكل بزاف، ماشي بوحدي. ياك. انا كناكل انا والجنون اللي معايا. بجوج تجنن معاك، ولينين السي انور تا هما كياكلوا الحوت. خضار. عليها كياكلوا خضار. ماشي مقلية شي. اي هادشي اللي كيبان لي انا، شي مقلي شي ما مقليشي. انا والعجب. مقلية شي كناكلو هنا. واقيلا عندك يضربوني نمشي نهرب في حالي. انت كل داكشي اللي طايب بغيتي مرحبا، ولكن كل داكشي اللي طايب. اللي طايب الخضر ما نقيسوش. انا كنخلط الخضر والطايب. ياك. دابا الخضر علاش كتعملو بوحدو؟ حيتاش الخضر عنده كيمشي لعند الناس اخرين. أها. لا ما نقولوا شكون، والطايب كيمشي عندي انا الكريشه عند ديالي. الانس، الخضر كيمشي عند الجنة. وصراحة ديك دابا هذيك كنعمل بها كاسكروت في الاخر. حتى الاخر عاد كضرب هذه، ولا تبارك الله تبارك الله. انت تشوف قدام عينك كنضربها نخلي فيها العظم، حتى العظم كيبان لي ناكلو. هو صدفة وكياكل كلشي هذا من عمره، كيمشي نمشيو قبل ما ياكلنا حتى حنا يبان فيه كلشي مزيان. سي انور هاني، الامور هانيه. خلينا ناكلو، اجي كل بعد. يلا نتغداو معاك. كل بعد عاد. يلا بسم الله. تحياتي. قطع قطع، نتغداو دابا يلا.